كيفكن شباب؟ هالمرة حبيت العب مودات، قلت خليني العب هذا ال mode. هلا اول شي بس انا هيك بس نزلت لتحت، شفت شو في، طلع في campfire صندوق، لقيت فيه بس هدول leaves. هلا اكيد ما راح نخلي البقر فورا يموت، بنجمع شوي هون، راح نروح على هديك ديك او لا خلاص عادي، اقرب وحدة لنا. وقولوا لي شو بدكن بالحلقة اللي بعدها ننزل، على اي منطقة، على اي block. okay هلا خليني بس ازرع هدول، نحط هاي وهي وهي وهي، نزرع البيضة وال oak هاد وال spruce. spruce ازرع 4. okay ها في هيك enderman احا. okay نروح على المنطقة. لا أنا الصراحة ما هلا يصير معي خشب. أوه خشب إنه هيك مقصوص عنه المنطقة الخارجية. okay هذا oak، خشب oak. Oh my God كنت راح اوقع. okay نسوي crafting table، نسوي stick، نحط ال crafting table هون. okay نسوي sorry نسوي axe مشان نكسر الخشب، نكسر crafting. صراحة هاي أول مرة بلعب هذا ال mode، حبيت شارككن. اوه في فتحة. اوه هاي مشان ال leaves. يا رب طلع لي لو حبة حبة، حظي بعرفه. يمكن كانت مشان ال leaves. sorry ال seed مش ال leaf. والله حظي ولا أروع. okay ما في حبة leaf. هلا اوه هاي نمت نمت. معي خشب. لا هي خلصنا منها. راح روح. اوه في هنيك وحوش، هنيك وحوش. لا ما راح اروح على TNT. خلاص راح اروح على هاي. قولولي على اي وحدة. راح نروح بالحلقة اللي بعدها. اوه هي راح ننزل لها هيك. تعرفوا شو ما سويت؟ ما سويت save. سوي save. اوبا okay راح ننزل له هيك. اوه قاعد بالماينكرافت. اوه oh my god. اوه كلهم تحسن. اوه ولك وحيدر يا وحيدر. في campfire، في wheat. ها راح اخذ ال wheat. راح نكسر ال wheat. okay هلا شباب، راح انهي هون. ثانية خليني اطلع لفوق، مو حلوة انهي من دي. okay okay شباب راح انهي من هون. قولوا لي بالحلقة القادمة شو بدكم يعني العب اي block قصدي يروح. okay لا تنسوا ال like والاشتراك.